هذا taxi clandestin ماشي كباري. Salut عبد الله. زلات la cité. ربي يعاونك. ربي يعاوني لا تجيب لي قهوه. كان سمعت بلي la cité هادي bordel à ciel ouvert. هاك عاد تما بلي السلعه تاعك يتباع 100 بيدي، نقول لهم بلي تجي من طليان، واحد ما فاق لك. العام الجاي نحل حانوت. C'est quoi ça؟ استيقظت الجزائر صباح اليوم على وقع عمل إجرامي من طرف الجماعات المسلحة. C'est quoi ces affiches؟ بركه ما تلصق فيهم، راني نهضر معاك. نتوما ستروا رواحكم شويه برك، خلونا من les problèmes. نديرو حجاب نقعدو في الدار، c'est ça؟ البنات، حابه ندير un défilé et vous allez défiler pour moi. Tu veux prendre une balle, c'est ça؟ حفله خلاص ديال بابيشا. امبارح في منامي شفيت. Moi, je suis bien ici. خرجت في نصاف الليالي. C'est pas facile, faut se battre, c'est tout. خوف مشيت وجريت بين الطرق.